اليوم عرضت ولادي غير في الدار، درت لهم وصفه تتباع في les restaurants snack 5 5، وانتي خدمتي هذه الوصفة ما فيهاش مقادير بزاف، وراكم عارفين الشبيبة تاعنا تبغي هذه الماكلة. نقولوا بسم الله ونصلوا على النبي وندخلوا في الوصفة تاعنا اللي هي سهلة وتقدري توجديها في وقفه وتفرحي ولاداتك. هذه الوصفة هي الاخر saucisse طيبته في la sauce ودرت لهم des frites، وهذيك اللي راكم تشوفوها معايا اللي درتها هي الاولى في الخبز، هذيك غير مايونيز وخلطتها بالهريسه. ولادي يقولوا لها sauce samouraï، هذه ماشي vraie sauce samouraï، هذه غير تاع الدار. نتمنى تكونوا لاباس وغاية والحمد لله وانتم وليداتكم. نديروا هذه الوصفة في رحبه ونتكلوا على ربي ونقولوا بسم الله. حمي المقله تاعك شوية وحطي فيها هذاك ال saucisse اللي قلت لك عليه، على حساب العائلة تاعك وعلى حساب مقدورك. هنا ما يتشرطش عليك تجيبي كيلو كاع حتى باش تفرحيهم، لاخاطش دوك تشوفوا الطريقة معايا يغرم لك. ما نديروش الزيت، هو بطبعه يطلق الزيت، غير هو هذا ال boucher اللي نشري عليه انا هنا حدايا زعما ثقة، ما يعطيناش هذاك ال saucisse اللي فيه الزيت بزاف وكاع. بعد اللي قليته وخرته على جهة، وكيما راني فاهم فيكم ما طلقليش الزيت بزاف، زدت انا شوية هنا زيت. المقله غير هي غير نفسها باش تعطيني البنه. درت مغرف تاع طوماطيس مصبره، طماطم مصبره، وخلطتها مليح باش تروح لها هذيك الحموضيه تاعها. وكي قعدت نقلي كنت موجده déjà حبه بصل مرابيه، بصح ماشي في الرقيق كاع الرقيق اللي حتى تطلق الماء، شوية رابيتها شوية في الغليظ كيما راكم تشوفوا معايا، راهي مفروزه باينة. وقعدت نقلي فيها مع هذيك الطماطم وهذوك البقايا تاع المركز اللي قعدوا لي في المقله. حركي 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 مليح حتى طيح داك البصل. ومن بعد نزيدو معاه الملح وشوية حرور وشوية سكر باش يكون عندنا الحموضيه تاع الطوماطيس، parce que باغي نزيدو تاني طوماطيس مرابيه حبه رابيتها تاني، وراني موجدتها على جهة. راني نهضر والفيديو راه يشرح روحه بروحه. قلت لكم هذه الوصفة ساهله، فوت المغرب ديريها و cinq cinq ووجدتي. غير شهوة ما نكذبش عليكم، انا الخبيزات هذوك اللي شفتوهم معايا شريتهم واجدين في هذا الحمان باش نوقف في الكوشة ونطيب يليق لي. انا من هاد الحمان وليت éviter، مانيش نشد la commande تاع ال gâteau parce que الحمان بالبزاف معنا في الدار، ما عنديش climat الله غالب، مازال ما وصلت لهذيك المرحلة. تصبوني غير نظلم ونخليه غير برد الحال تاع ربي سبحانه. حنا نقولوا غير اللهم اجرنا من النار وصاي. كيما قلت لكم درت الطوماطيس مرابيه وزدت معاها كاس تاع ماء وخليتهم يتكتكوا، وعاودت رديت فيها هذاك ال saucisse اللي طاب، قطعته صغير كيما راكم تشوفوا. علاه قلت لكم تغرم، هذا بلا اللي راح في اللقمة، غير اللي فوت يدي morceau. عاود رديته في la sauce هذيك باش يشرب فيها مليح ديك البنه. ومن بعد طفيت عليها وجبت دوك الخبيزات وطليتهم بهذيك المايونيز، مايونيز بالهريسه. راكم عارفين الشبيبة تاعنا يبغوا هاد الماكلة تاع 5 5 les sandwichs هادو يبغوها يموتوا عليها. درت طليت لهم هذيك المايونيز قلت لكم بالهريسه، ودرت شوية بطاطا des frites مقلية. تبغي تزيدي سلاطه، تبغي تزيدي هنا. شوفي حاجة اللي راكي باغي تعمريها وشي ياكلوا ولادك تبعيها. ودرت هذاك المرقاز وبلعت الخبزة، وكل واحد خبزته وكل واحد كاسه تاع limonade ولا jus، وهو تعشى وكملنا وصلوا على النبي. وانا اختكم دائما كما قلت لكم la soupe في الليل ما تخطينيش، دائما شوربة حريره في الصيف دائما نعاون بها. نتمنى يعجبكم هذه الوصفة وتجربوها. سلام للفيديو القادم باذن الله.